السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي الأعزاء، كل عام وحضراتكم جميعا بخير، ويا رب إن شاء الله بإذن الله أشوفكم في أسعد حال وأروق بال طلبة الثانوية العامة العظماء. يا رب إن شاء الله بإذن الله ربنا يوفقكم في الامتحانات، وتحديدا في مادة الاقتصاد اللي هي المادة اللي بنسميها كده دي الفاكهة، وده كده يعتبر ده الجاتوه بتاع الامتحانات بتاعتكم. مفيش حد في الشارع دلوقتي اسمه ما بيتكلمش في الاقتصاد. والناس اللي ماشيه في الشارع بقى بتتكلم في الاقتصاد. انت تفتح التلفزيون تلاقي ناس بتتكلم في الاقتصاد، تفتح النت تلاقي ناس بتتكلم في الاقتصاد، تمشي في الشارع تلاقي الناس بتتكلم في الاقتصاد. خالتي فاطمه بتاعت الجرجير هتلاقيها بتتكلم في الاقتصاد. اقل كلمه تتقال في الاقتصاد دلوقتي الاسعار رايحه فين وجايه منين. الاقتصاد هو علم حل المشاكل يا جماعه، وهو حتى تعريفه كده فعلا هو احد علوم الاجتماع اللي بيهتم بحل المشكلة الاقتصادية أو بيهتم بدراسة المشكلة الاقتصادية. إيه هي المشكلة الاقتصادية يا جماعة؟ إن إحنا عايزين ناكل ونشرب ونلعب رياضة ونسافر ونيجي ونتجوز ونتعلم ونشتغل ونتوظف، حاجات كتيرة جدا جدا عايزين نعملها، بس الحاجات دي مقيدة بموارد محدودة حكمانة. بسط لكم الموضوع ده في مادة الاقتصاد اللي بتتكلم عن 6 ابواب. الباب الاول بيتكلم عن الاقتصاد والمشكله الاقتصاديه، الباب الثاني بيتكلم عن عناصر الانتاج، الباب الثالث بيتكلم عن الدخل القومي، الباب الرابع بيتكلم عن الماليه ودور الدوله، الباب الخامس بيتكلم عن النقود والبنوك، الباب السادس عن العلاقات الاقتصاديه الدوليه، ودي حاجه مهمه جدا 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 نتكلم عليها في الاخر. تعالوا كده يا جماعه نبدا مع بعض على طول. ايه هو بقى علم الاقتصاد؟ هو علم اجتماع بيهتم بدراسه المشكله الاقتصاديه المتمثله في الندرة النسبية للموارد القابلة لإشباع الحاجات المتجددة للإنسان، وكيفية استخدام الموارد دي أفضل استخدام أمثل. ليه؟ عشان أحقق أقصى إشباع للحاجات بتاعتي. راح علينا بقى اللي هيفهم بقى اللي جاية دي هيفهم علم الاقتصاد كله من أوله لآخره. بيقول لك إيه؟ بيهتم بدراسة المشكلة الاقتصادية. طيب، المشكلة الاقتصادية عندي حاجتين: مشكلة الندرة النسبية للموارد، مشكلة الاختيار. بسط لنا الموضوع كده يا دكتور أحمد. موضوع بمنتهى البساطة. عندنا بير زي الآبار اللي موجودة في منطقة مثلا محافظة زي محافظة مطروح، عندهم الآبار بتاعتهم بيحفروا في الأرض وتيجي المطر عندهم تنزل في الآبار دي، فهم بيجمعوا المية دي في الآبار دي، ياخدوها يشتغلوا عليها لمدة سنة. تلاقيهم ياخدوا الآبار دي يشربوا منها وبياكلوا منها وبيزرعوا منها، بياكلوا الحيوانات منها، وبيستخدموا كافه الاستخدامات بتاعت الميه بتاعت البير في خلال المده بتاعت السنه دي. اذا انا هنا في احتياجات ليا، في مورد موجود اللي هو ايه؟ الميه اللي بيتسم بالندره النسبيه. ندره نسبيه يعني شويه مطر نزلوني اتحوشوا عندي في مكان يا عالم ممكن ينزل مطر تاني السنه الجايه ولا لا، فاصبح كده بالنسبه لي المورد يتسم بالندره النسبيه. اذا الميه اللي موجوده هي ميه تتسم بالندره النسبيه. خلاص، وانا حاجاتي ايه بقى؟ عايز اكل وعايز اشرب وعايز استحمى وعايز اخد من الميه ازرع بيها وعايز اكل الحيوانات بتاعتي واشربهم منها، وعايز كمان استخدمها استخدامات تانية بقى كتيرة جدا. طيب، عندي كام 8 استخدامات للمية في منطقة زي المناطق اللي هناك دي اسمها احتياجات، حاجات استخدام المورد اللي موجود في مقابل ان ده مورد مفيش تاني، مش متجدد، دي حاجة بس مطر بينزلوا، شوية مطر بينزلوا فأنا باخدهم وبشتغل عليهم. إذا هنا بقى أصبحت في مشكلة ولا مفيش مشكلة؟ في مشكله. هي ايه؟ ان انا احافظ على الميه دي. ليه؟ عشان تقضيني طول السنه. ليه؟ عشان انا عندي احتياجات كتيره. لو انا سبت العمليه كده واستخدمت الميه اي استخدام، شكرا، المورد خلص بالنسبه لي، فهدخل في حاجه اسمها ازمه اهدار المورد. فهنا بمنتهى البساطه علم الاقتصاد بقى بيدرس المشكله دي بقى، وبيقدم لك الحلول، ويخليك تفكر. والاقتصاد دايما بيخليك تفكر ازاي ان انا احط اولويات لاستخدام المورد عشان احل المشكله بتاعتي اللي هي ايه؟ حاجات كتيره متجدده ومستمره، وعندي رغبات وحاجات عايز اشبعها. عطشان لازم اشرب، عايز اطبخ لازم استخدم الميه، عايز الحيوانات اللي عايزه تشرب اشرب، الهدوم اللي عايزه تتغسل عايزه ميه. فالحاجات كتيره جدا. يبقى انا وظيفتي في الاقتصاد او مهمه علم الاقتصاد بيخليك
تستخدم المورد دوت افضل استغلال امثل، وازاي تحافظ عليه كمان عشان يوفي احتياجاتك الحاليه والمستقبليه للاجيال اللي جايه بعد كده. ده بمنتهى البساطه علم الاقتصاد. اذا عندي المشكله الاقتصاديه بتتلخص، دي بعيد تاني وبكرر تاني عشان مهم جدا، بتتلخص في الندره والاختيار. وجود موارد نادره بتؤدي الى ظهور المشكله الاقتصاديه، فبالتالي بيسعى الانسان الى اختيار هدف واحد ما بين الاهداف المتعدده عشان يحقق رغباته واحتياجاته. دي انا فسرتها من شويه. مثل تاني، لو انا عندي قطعه ارض فاضيه، انا عندي اختيارات كتيره جدا في ان انا ازرعها، او ان انا ابني عليها، او ان انا احط عليها مستشفى، او احط عليها مستوصف، او احط عليها مدرسه. هنا لو استخدمت الارض دي في بناء مستشفى فانا ضحيت بكل الاهداف التانيه. دي هنا ظهرت عندي حاجه اسمها ايه؟ التضحيه او الفرصه البديله. فاذا انا عندي هنا تاني المشكله الاقتصاديه للمجتمع، عندي حاجات ورغبات الانسان متجدده ومستمره، موارد محدوده بتتسم بالندره النسبيه، عدد السكان بيزيد في المكان. اذا دور الاقتصاد هو اشباع حاجات ورغبات الانسان في ضوء الموارد المحدوده وفي ظل الزياده السكانيه. طب ما في زياده جايه عليا في المستقبل، لا ده انا ما انا عايز استخدم الموارد بقى بتاعتي، سواء اذا كانت ميه، سواء اذا كانت معادن، سواء اذا كانت حاجات كتيره جدا بتتسم بالندره النسبيه عشان توفي متطلبات الاجيال اللي جايه بعد كده. ابنك، اخوك الصغير اللي هيكبر بعد كده يبقى متواجد بعد كده في المستقبل ده، لو انت شربت الميه بتاعته كلها واستنزفتها مش هيلاقي هو ميه بعد كده. اذا علم الاقتصاد بيدير الحياه بتاعتك. علم الاقتصاد بيخليك تحل المشاكل بتاعتك. ده مش على فكرة، ده مثل توضيحي بس صغير. قس على كده من اول المطبخ بتاعك وانت قاعد في اوضه النوم بتاعتك، ازاي تعمل ترتيب للاولويات بتاعتك في الاوضه اللي وانت هتبني شقه، وانت هتبني عماره، وانت هتشتغل، وانت هتسافر، وانت هتتاجر، وانت هتبيع، وانت هتشتري. كل ده بينظمه علم الاقتصاد، بيخليك ازاي تحط الاولويات بتاعتك، تختار هدف واحد تركز عليه عشان يشبع حاجاتك ورغباتك في ظل الموارد المحدودة اللي بتتسم بالندرة النسبية. يبقى كده بحللك مشكلة الاختيار ومشكلة الندرة النسبية للمورد، وكده مؤكد خلاك ضحيت بكل الأماكن، بكل الأهداف اللي ملهاش لازمة دلوقتي، وحددت هدف مؤكد بيحقق لك إشباع لرغباتك واحتياجاتك. هو ده علم الاقتصاد. علم الاقتصاد بيتكون من 4 فروع: الماكرو ايكونوميك اللي هو الاقتصاد الكلي او الاقتصاد التجميعي، في المايكرو ايكونوميك اللي هو الاقتصاد الجزئي، وفي بعد كده اقتصاد الرفاهية، وفي بعد كده اقتصاد النمو والتنمية. راح علينا احنا مش فاهمين الكلام المجعلص ده، عايزين نفهم واحدة واحدة. حاضر. الاقتصاد الكلي ده بيتكلم في ايه؟ اللي بيتناول المستويات العامة للنشاط الاقتصادي في الدولة. زي ايه؟ زي بيهتم بالبطالة، بيهتم بالتوظيف، بيهتم بالتضخم، بيهتم بالركود الاقتصادي، بيهتم بالصادرات والواردات والإنفاق الحكومي والإنفاق العائلي، وبيهتم بحل القضايا الاقتصادية الدولية، بيهتم بمجال التجارة الخارجية. كل الكلام ده بيهتم بيه الاقتصاد الكلي. أما بالنسبة للاقتصاد الجزئي بيتناول سلوك الوحدات الاقتصادية للمستهلكين أو المنتجين. طالما مستهلك أو منتج يعني أفراد، يا فرد أنا بستهلك سلعة، يا فرد أنا بنتج سلعة. فطالما أن أنا فرد وبنتج يبقى عندي مشروع أو عندي شركة، فبيهتم بالكلام ده الاقتصاد، يعني بيتناول العرض والطلب الفردي. أما بقى بالنسبة للاقتصاد الرفاهية ده بيتناول تقييم السلوك الاقتصادي. خلي بالك لو جالك في نقط كده، هو يتناول تقييم السلوك الاقتصادي في ضوء تحقيق المعايير: اقتصاد الرفاهيه، اقتصاد النمو، اقتصاد الكلي، واقتصاد الجزئي، اقتصاد الرفاهيه. اذا هنا اقتصاد الرفاهيه ده بيتناول سؤالين، ممكن يقول لك نقط يتناول تقييم السلوك الاقتصادي في ضوء تحقيق المعايير. يبقى اقتصاد ايه؟ نمو ولا اقتصاد كلي ولا اقتصاد جزئي ولا اقتصاد رفاهيه؟ اقتصاد رفاهيه. يجي يقول لك وتناول اذا كانت الموارد الاقتصاديه بتحقق كفاءه في الاستخدام ام لا. ايه هو؟ اقتصاد النمو والتنميه
ولا اقتصاد الرفاهيه ولا يبقى اقتصاد الرفاهيه. رابع حاجه بقى اقتصاديات النمو والتنميه، بينظر للمستقبل وما نعد له من امكانيات وما مدى تحقيق التشغيل الشامل للموارد وكيفيه توزيع الموارد. بيهتم بالخطط بقى، بالتنميه بتحب الخطط والتخطيط والكلام ده. النمو بيهتم دخول الافراد، وازاي يشوف دخول الافراد بقى بتنمو بطريقه تلقائيه. تمام. اما التنميه بيتم التخطيط ليها. لحد هنا انا خلصت الدرس الاول. نقول بقى شويه اسئله. بيقول لك ايه بقى لو جالك في الامتحان؟ بيتناول دراسه سلوك الوحدات الاقتصاديه من مستهلكين العرض والطلب. ركز هنا، قال لك ايه؟ سلوك الوحدات الاقتصاديه. اول ما تسمع تشوف كلمه سلوك ووحدات، يعني بيهتم بفرد حاجات صغيره من مستهلكين العرض او الطلب، يبقى ده اقتصاد ايه؟ اقتصاد اقتصاد جزئي. هنا ده اسمه اقتصاد جزئي. ليه بقى؟ لانه بيهتم بسلوك الوحدات الاقتصاديه. طب لو جالك سؤال تاني قال لك ايه؟ بيهتم بدراسه سلوك المستهلك، اقتصاد جزئي. بيهتم بدراسه سلوك المنتج، يبقى ده اقتصاد جزئي. سؤال تاني يقول لك ينظر الى المستقبل وما نعد له من امكانيات للنمو والتنميه. يبقى ينظر الى المستقبل، يعني في ليه نظره مستقبليه، يبقى ده متعلق بايه؟ بالنمو والتنميه. خلاص، يبقى انا هختار النمو والتنميه. طب لو هو قال لك سال لك سؤال تاني بقى، لك العلم الذي يتناول المستويات العامه للنشاط الاقتصادي او التوظيف او الدخل القومي او البطاله او التضخم، يبقى ده بيتكلم عن ايه؟ العامه، يبقى كلي. يبقى انا اختار الاقتصاد الكلي. لو جاي سألك بعد كده قال لك العلم الذي يتناول تقييم السلوك الاقتصادي في ضوء تحقيق المعايير. تحقيق المعايير، وكان قبل كده في تقييم. ده اقتصاد ايه؟ اقتصاد الرفاهية على طول وانا مغمض. لو قال لك علم يتناول اذا كانت الموارد الاقتصادية تحقق كفاءة في الاستخدام الامثل ولا لا، بتحقق كفاءة في الاستخدام الامثل ولا لا، يبقى ده اقتصاد ايه؟ رفاهية، لان ده بيقيم. طيب، عمال تقول حاجات الفرد. اذا علم الاقتصاد هو العلم الذي يسعى الى اشباع الحاجات دي. طب ايه هي الحاجات دي؟ عبارة عن ايه؟ ولازم نعرف الحاجات دي عشان تبقى انت عارف تقسيماتها ايه. ما بيحطلكش كده اي حاجة عشان يرخم عليك كده وخلاص في الثانوية العامة ولا غيره. بس الحاجات دي هي شعور بالحرمان بيلح على الفرد، بيجبرك ان انت تسعى عشان تتخلص من الشعور ده. شعور بالحرمان يلح على الفرد، فبالتالي بيسعى الفرد الى التخلص من هذا الشعور من اجل اشباع حاجاته ورغباته. جميل جدا. ايه هي انواع الحاجات بقى يا جماعه؟ عندك نوعين من الحاجات: اوليه بالفطره وفي ثانويه مكتسبه. اوليه بالفطره زي المأكل والمشرب والملبس والدواء، الكساء والغذاء والدواء، دي اساسيات، يعني دي حاجات اساسيه، خط احمر بالنسبه لي. اما بالنسبه للثانويه المكتسبه زي الزواج، التعليم، الامن، العداله، الامن الغذائي، دي متعلقه بالفرد والمجتمع. ايه هي بقى خصائص الحاجات ورغبات الانسان؟ بتتسم بالاشباع. تاني حاجه بتتسم بالزياده المستمره والتكرار. تالت حاجه بتتسم بالتنوع. رابع حاجه بتتسم بالتجدد. قابله للاشباع، يعني الانسان بيستطيع ان يشبع حاجاته بمجرد استخدام الوسائل المناسبه اللي بتؤدي تدريجيا الى تناقص الشعور بالحرمان. وده بيرتبط بظاهره تناقص المنفعه. يعني الانسان، انا عايز اشرب ميه، مضطر ان انا لو جبت كوبايه ميه شربتها، هشرب اول بق لسه عطشان، هشرب التاني، هشرب التالت، خلصت الكوبايه هجيب كوبايه تانيه هملاها على الاخر، هفضل اشرب، هجيب كوبايه تالته. طب كده خلاص، بدات اتملي شويه، فهاخد بقين، هيبقى شويه كده في الكوبايه، فخلاص كده. فطالما ان انا وقفت عند اخر بق في الكوبايه، هو ده اخر جزء في المنفعه بتاعتي. اخر بق ده اللي هو وحده حققت لي ايه؟ اشباع. يبقى كده ظاهره تناقص المنفعه الحاديه هي تناقص الشعور بالحرمان. كل ما اشرب اهو الشعور بالحرمان بتاع الميه بتاعي تمام بيقل مع زياده عدد الكوبايات بتاعتي. خلاص،
يبقى ده اللي هي ظاهرة تناقص المنفعة الحدية. يبقى دي لو جالك سؤال هيجيلك فيها سؤال مهم جدا هقوله في الآخر. طيب من ضمن الخصائص بتاعت الحاجات الزيادة المستمرة والتكرار. إنسان بقى تمام عايز يتعلم، دخلت حضرتك خلصت الثانويه عايز تدخل جامعه، بعد ما خلصت الجامعه عايز تطلع دراسات عليا، طب خلصت عايز تنام، عايز تطلع تلعب، تقعد على الانترنت، عايز تخرج، تمام، اللبس بتاعك انت عايز تشتري طقم معين، عايز تجيب طقم تاني، شفت طقم تاني عجبك. مفيش حاجه ما بتبقاش عندك الا بقى في ناس بيبقى عندها الزهد والقلة قله قليله جدا، ومع ذلك برضه حاجاته مستمره، عايز ينام ينام فتره طويله، عايز يسهر فتره طويله، عايز ياكل كتير او ياكل قليل. الحاجات من ضمن الخصائص بتاعتها مستمره ومتكرره. من ضمن الخصائص بتاعت الحاجات التنوع والتطور. التنوع والتطور يعني العادات والتقاليد في عند الجماعة بتوع الريف تختلف تماما عن الجماعة اللي عايشين في المدينة. الأكل والشرب بتاع الجماعة بتوع الريف بيبقى أحيانا بيبقى مختلف شوية عن المدينة. تلاقي بقى العيش الفطير المشلتت عند الجماعة الريف يحط لك الزبدة فلاحي ومعاها بقى العيش، يحط لك بقى حاجات كتيرة بقى فتحت نفسي، غير العيش الفينو، غير الكيزر، غير الباتيه والكرواسون في المدينه. تمام، مع ان دلوقتي خلاص دخل الكرواسون في القريه وخلاص. يعني بنقول ايه؟ ان الحاجات بتاعت الانسان في الريف تختلف عن حاجات المدينه، ودي مرتبطه بالعادات والتقاليد. ضمن الخصائص بتاعت الحاجات التجدد، يعني لما الانسان يشبه حاجه معينه بتتولد عنده حاجه تانية. لما بياكل، تمام، نزلت ان شاء الله هتشتري السوبر ماركت كله موجود تحت منك، هتخلصه تبقى عايز تاكل فاكهه. طب خلصت الفاكهه عايز تشرب عصير، خلصت مش عايز تشرب عصير ولا تاكل فاكهه، عايز تشرب قهوه. طب خلصت القهوه عايز تسهر، خلصت السهر عايز تخرج شويه مع اصحابك. اخرك ايه؟ مالكش اخر. اذا حاجاتك متجدده باستمرار. جالك سؤال، هي المحرك الاساسي لكل نشاط اقتصادي اللي هي ايه؟ الحاجات البشريه. المحرك الاساسي لكل نشاط اقتصادي، هل بقى المنفعه الحاديه ولا الموارد ولا الحاجات البشريه ولا المشكله الاقتصاديه؟ المحرك الاساسي لكل نشاط اقتصادي اللي هي ايه بقى؟ اللي هي الحاجات البشريه. طيب من حاجات الانسان الاوليه اللي هي المهمه اللي هي الاساسيه، اللي هي الترفيه ولا التعليم ولا الملبس ولا المواصلات؟ ها، احنا قلنا الاساسيات الغذاء، الدواء، الكساء، يبقى الملبس. طيب تتناقص المنفعة الحادية تدريجيا مع ايه؟ تناقص الوحدات المستخدمة، وجود شعور بالحرمان، زيادة الوحدات المستخدمة، انتهاء شعور بالحرمان. تتناقص المنفعة الحادية تدريجيا لما كل ما ازود كوبايات بتاعت المية بتاعتي عشان اشرب عشان يقل العطش بتاعي، يبقى هنا ده اسمه تناقص المنفعة الحادية. يبقى هنا دي تتحط تحت ايه؟ زيادة الوحدات المستخدمة. لا يعتبر نقط من خصائص الحاجات. قلنا من ضمن الحاجات الاشباع، التنوع، التطور. ايه اللي جاب الثبات هنا بقى؟ ثبات ايه بقى اللي جابه هنا؟ يبقى ملوش علاقة هنا بقى. يبقى لا يعتبر الثبات من خصائص الحاجات. اهتم علم الاقتصاد بالموارد الاكثر اشباعا ولا اهميه ولا ضروره ولا ندره؟ هو علم الندره. تمام، يبقى بيهتم بالندره. تتمثل المشكله الاقتصاديه في عدم كفايه السلع والخدمات ولا الازمات الاقتصاديه ولا الحروب والنزاعات ولا ندره الموارد بالنسبه للحاجات؟ تتمثل المشكله الاقتصاديه في ندره الموارد بالنسبه للحاجات. يعرف علم الاقتصاد بانه علم اجتماعي يبحث في اداره الموارد الايه بقى؟ الاقتصاديه ولا غير الاقتصاديه ولا المباشره ولا الحره؟ وهنعرف ايه انواعها بعد كده. يبحث في اداره الموارد الاقتصاديه. السؤال اللي بعد كده، من حاجات الانسان السنويه بقى، احنا قلنا الاساسيه اللي هي ايه؟ المأكل والمشرب والملبس. يبقى التعليم. يبقى انا عندي هنا التعليم من الحاجات السنويه. تلعب دورا هاما في تحديد الحاجات اللي هي الرغبه ولا العادات والتقاليد ولا الحرمان ولا الاشباع.
خلي بالكم في الحتة دي، حتة مهمة جدا جدا جدا، تلعب دورا في تحديد الحاجات، العادات والتقاليد ولا الحرمان بتاعي ولا الإشباع. هي هنا الرغبة اللي بتلعب دورا هاما في تحديد تناقص المنفعة الحادية. هي إيه؟ زيادة الشعور بالحرمان مع نقص الوحدات المستخدمة. خلي بالكم دي بتجيب لك أسئلة متشابهة. ولا تناقص الشعور بالحرمان مع زيادة الوحدات المستخدمة، ولا تناقص الشعور بالحرمان مع تناقص الوحدات المستخدمة، ولا زيادة الشعور بالحرمان مع تناقص الوحدات المستخدمة. لما امسك الكوباية واشربها وانا عطشان يبقى هنا ايه؟ بيقل الحرمان بتاعي مع زيادة المية اللي بشربها. يبقى تاني اجابة تناقص الشعور بالحرمان مع زيادة الوحدات المستخدمة. من خصائص الحاجات البشرية انها قابلة للاشباع، لا تتزايد التنوع وعدم الاشباع عدم القابلية للتطور. يبقى من خصائص الحاجات البشرية اللي هي ان هي قابلة للاشباع. يقول لك بما تفسر الحاجات البشرية المحرك الاساسي لكل نشاط اقتصادي، لان التفسير النهائي لاي نشاط اقتصادي هو اشباع الحاجات الانسانية. موارد كل ما يصلح لاشباع الحاجات البشرية بطريق مباشر او غير مباشر. اذا الموارد متعددة. عندي بقى حاجات كتيرة جدا جدا من الموارد. عندي هواء، عندي شمس، عندي مية، عندي خضرة، عندي غابات، عندي بشر، موارد بشرية، موارد طبيعية، عندي موارد رأسمالية، عندي موارد معلومات، عندي أقمار صناعية، عندي حاجات كتيرة جدا جدا. يبقى إذا الموارد هي كل ما يسره الله عز وجل من مصادر، سواء إذا كانت طبيعية أو بشرية، يؤدي استخدامها إلى إنتاج السلع والخدمات التي تشبع القدر الأكبر من الحاجات الغير محدودة للإنسان. طيب تقسيم الموارد إيه بقى يا جماعة؟ تحت تقسيمة الموارد في عندي حاجتين، من حيث تقسيم، من حيث الخصائص بتاعتها ومن حيث الطبيعة بتاعتها. من حيث الخصائص هنقسمها لحاجتين، من حيث تجددها ومن حيث ندرتها. من حيث التجدد هنقسمها لحاجتين، متجددة وفانية. ومن حيث الندرة يا اما حرة يا اما اقتصادية. ده بالنسبة للخصائص، تقسيم الموارد من حيث الخصائص. طب بالنسبة لتقسيم الموارد من حيث الطبيعة بتاعتها، في موارد طبيعية، موارد بشرية، موارد مصنعة. طيب نمسك أول حاجة كده بالنسبة إيه اللي هي من ناحية الخصائص حسب تجددها. زي إيه؟ زي الغابات. الغابات بتكبر وبتنمو وبيبقى في أزهار، وفي الأزهار دي بتتكون للثمار، والثمار دي بتتحول لبذور، فالبذور دي بتتساقط فبيجي عليها تراب، فبتسقط عليها الامطار فبتنمو فبتكبر، فبيبدا عندي تتولد تاني من اول وجديد الغابات تاني او الاشجار تاني مره اخرى. بالنسبه بقى للجزء التاني اللي هي الفانيه، توجد بكميات معينه قليله بقى كتيره، بس بتقل مع استمرار السحب عليها. زي الفوسفات، زي الحديد، زي البترول، زي المنجنيز، زي الذهب، زي الألمونيوم، زي الالباستر. كل الحاجات دي بتقل مع استخدامها. نيجي بقى للموارد حسب ندرتها. في موارد اقتصادية، في موارد غير اقتصادية. غير اقتصادية يعني موجودة بكميات غير محدودة، موجودة بكميات كبيرة أكتر مما اللي محتاجها الإنسان. زي إيه؟ زي الشمس والهواء والرياح. بل بالعكس دلوقتي ده في منها دلوقتي تدخل في الموارد الاقتصادية، وهنتكلم عن الحتة دي. بس خلينا نتكلم في الجزء ده عشان ما نتلخبطش. زي الشمس والهواء والرياح، ودي ما بيهتمش بقى علم الاقتصاد، ما تشغلش بال علم الاقتصاد، ما بتصيرش مشكلة اقتصادية. ولو ان الشمس دلوقتي بقت مهمه جدا جدا جدا، ان احنا عايزين نستغلها في توليد الطاقه الكهربائيه عشان تعدي مشكله في ازمه الطاقه، فمهمه جدا في استخدامها، بس ما بتصيرش مشكله، ما بتعمليش مشكله. بدأ دلوقتي اي نعم يهتم بيها علم الاقتصاد، ولكن في مجمل الحاجات الغير اقتصاديه والموارد الحره ما عنديش فيها مشكله. المشكله كلها في الموارد النادره، موارد الاقتصاديه اللي بتتسم بالندرة النسبية. يعني المورد ده موجود بكمية أقل مما
تشبع كل الحاجات التي تصلح لإشباعها. لو جالك سؤال قال لك موارد توجد بكميات أقل مما يشبع كل الحاجات التي تصلح لإشباعها، يبقى دي أنهي مورد من الموارد؟ الموارد الاقتصادية أو الموارد التي تتسم بالندرة النسبية، ودي بيهتم بها علم الاقتصاد وبتصير مشكلة وبتمثل قيمة اقتصادية كبيرة. طيب نيجي بقى للموارد حسب طبيعتها. موارد طبيعية ودي بيقصد بها الأشياء المادية وليس للإنسان دخل مباشر فيها، وهبة من الله ولا تأثير مباشر على الثروة القومية زي المناجم، الغابات، الثروات المعدنية إلى آخره. طيب موارد بشرية اللي هي العنصر البشري، هو المجهود البشري الذي تبذله القوى البشرية في العملية الإنتاجية، معلم، طبيب، نجار، سباك، دكتور، طيار، يشمل برضو ذوي الاحتياجات الخاصة، كل دول بيندرج تحت الموارد البشرية. ضمن الموارد موارد مصنوعة زي ايه؟ رأس المال المادي. يعني ايه رأس المال المادي؟ خلي بالكم رأس المال هنا مش المقصود به الفلوس يعني اللي هي النقود، لا، رأس المال هي تلك الموارد الناتجة من تفاعل الإنسان مع الطبيعة وبتساعد في كيفية إشباع الحاجات، زي الآلات والمعدات والمواد الخام الأولية زي القمح والقطن وقصب السكر والصوف. القمح طلع منه دقيق، يبقى دي مادة خام أولية عشان الخبز يدخل بعد كده في التصنيع. بعد كده القطن عشان بصنع منه الغزل والنسيج عشان يديني الملابس. بعد كده قصب السكر عشان بعمل منه السكر وبطلع منه مستخلصات تانية. الصوف عشان خاطر الكساء. فاذا هنا طب نيجي بقى للاسئله بتاعت الجزء ده. يقصد بها الموارد الموجوده بكميات اكبر مما تشبع كل الحاجات، يعني اكتر من احتياجاتي. يبقى هي دي نوع من نوع ايه بقى؟ الفانيه ولا الاقتصاديه ولا المتجدده ولا الحره؟ اللي هي الحره. تنقسم الموارد الى متجدده وفانيه حسب تجددها ولا ندرتها ولا طبيعتها ولا شكلها. يبقى هنا حسب طبيعتها. الموارد التي لها تأثير مباشر على الثروة القومية هي الموارد الفانية ولا الموارد البشرية ولا رأس المال ولا الطبيعة؟ لها تأثير مباشر على الثروة القومية هي الموارد البشرية. الموارد البشرية هي المحرك الأساسي لكل نشاط اقتصادي، ولا مشاكل ولا تجمع سكاني ولا موارد اقتصادية لكل نشاط اقتصادي. هنا يطلق على الموارد النادرة اسم الموارد الفانية ولا الموارد الاقتصادية ولا الموارد المتجددة ولا الموارد الحرة؟ هي الموارد الاقتصادية. أقدم الموارد الطبيعية هل هي المعادن ولا الغابات ولا الأنهار ولا الأرض؟ الأرض طبعا. رأس المال عبارة عن مجموعة من الموارد الايه بقى؟ الاقتصادية، البشرية، الاستهلاكية التي سبق انتاجها. انا هسيبه تجاوبوا عليه بقى تحت الفيديو، وان شاء الله باذن الله هشوف اجابة السؤال ده تحت الفيديو. نيجي بقى الحاجات المهمة جدا في الدرس ده وفي الفصل اللي هي السلع. هي الوسائل الصالحة لإشباع الحاجات بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. في عندي نوعين من السلع، سلع استهلاكية وسلع إنتاجية. السلع الاستهلاكية اللي هي إيه؟ هي التي تصلح لإشباع الحاجات الإنسان بصورة مباشرة زي الأكل والشرب والملابس والخضار والفواكه. السلع الإنتاجية هي السلع اللي بتصلح لإشباع احتياجات الإنسان بصورة غير مباشرة، يعني إن أنا بستخدمها عشان أنتج بيها أشياء تانية، عشان أصنع بيها حاجات تانية زي الآلات والمعدات، الخام بتاع القطن والجلود والقمح والكلام ده. طيب السلع الاستهلاكية والسلع الرأسمالية. السلع الاستهلاكية هي السلع التي تنتج بغرض استهلاك النهائي ويعني بتشبع الحاجات الإنسانية بطريقة مباشرة دون إجراء عمليات تحويلية عليها، زي إيه؟ الأكل والشرب على طول. أما بالنسبة للسلع الرأسمالية هي السلع التي لا يمكن استخدامها بشكل مباشر في إشباع الحاجات الإنسانية إنما بطريقة غير مباشرة زي الآلات والمعدات المختلفة. ملحوظة مهمة جدا جدا، تنقسم السلعة إلى استهلاكية وإنتاجية لا يرجع إلى خصائص السلعة ذاتها، وإنما يرجع إلى الوظيفة اللي خصصت ليها، يعني ترجع إلى طريقة استخدامها. ما يجي يسألك سؤال تقسم السلعة إلى استهلاكية وإنتاجية بناء على إيه؟ خصائصها ولا الوظيفة بتاعتها ولا طريقة استخدامها؟ يبقى طريقة استخدامها. زي ايه؟ زي البترول. اذا استخدمنا الوقود في تشغيل الآلات في المصنع
أصبح سلعة إنتاجية. إذا استخدمنا الوقود للتدفئة في المنزل مباشرة أصبح إيه؟ سلعة استهلاكية. تتغير طبيعة أي سلعة من إنتاجية إلى استهلاكية أو العكس حسب إيه بقى؟ طبيعة إيه؟ استخدامها. السلع التي تصلح لإشباع احتياجات الإنسان بصورة غير مباشرة زي إيه؟ الأكل ولا الأدوية ولا الإنتاجية ولا الاستهلاكية؟ هي هنا السلع الإنتاجية. خلاص؟ طيب السلع التي تصلح لإشباع احتياجات الإنسان بصورة مباشرة يعني بستهلكها مباشرة، هل هي الإنتاجية ولا الموارد البشرية ولا رأس المال ولا الاستهلاكية؟ الاستهلاكية. مما سبق يتضح أن المشكلة الاقتصادية هي مشكلة الندرة، ويقصد بالندرة هنا الندرة النسبية وليست الندرة المطلقة. فالموارد متوفرة وليست نادرة الوجود، ولكن نظرا لزيادة الحاجات عليها فإن هذه الموارد تصبح نادرة بالنسبة للحاجة عليها، وهي ده تفسير كلمة الندرة النسبية. كده انتهى الباب الأول. إن شاء الله بإذن الله انتظروني في المراجعة النهائية إن شاء الله بإذن الله في الفيديوهات اللي جاية بعد كده. أشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.